السلام عليكم شباب. افراخ فسيفس عمر 3 اسابيع، هذا حجمهن، خليت لكم اياهن هنا حتى تشوفون حجمهن. هذا حجمهن، عمر 3 اسابيع. عندي تقريبا 60 زوج. سعر الزوج 12,000، العفو 10,000. سعر الزوج 10,000. مكاني بغداد الحسينية. الرقم مالتي راح اخليه بالوصف مال المنشور، يحب يشتري يتصل علي، واللي ياخذ كميات كبيرة، العدة حقول العدة هاي كميات كبيرة جملة نسهل وياه اكثر. كلهن صحتهن خير من الله. باقي 50 قطعة، يعني 25 زوج بس. اللي يريد كميات ايش قد ما يريد موجود ان شاء الله. ملقح كامل، يعني الطير جاهز من كل شيء. تحياتي.